باش عجبني واحد القضية، يعني المغاربة كيشجعوك وكيشجعوك ديال بصح، ورغم ذلك وقع يعني سوء تفاهم، يعني كلشي كيشجعك، لكن كاين واحد الناس ديال الجزائريين وكاين بعض المغاربة يا سلام سلم وصافي، يعني كلشي كيضحك وكلشي كيدير بزاف ديال الامور وطلعوا علينا. ما تنساوش باللي هذا ماتش ودي وكندربوك، يعني بزاف ديال الامور كيدربوا فيه اللعابه، كنشوفوا واش اللعابه مزيانين ولا ما مزيانينش، واقفين على الصح ولا ما واقفينش على الصح. الملعب كذلك هو مثال، الطوموبيل كذلك هو مثال، وان شاء الله باذن الله في الافتتاح غيكون شي حاجة الخيال العلمي. نبداو مع الفيديوهات، مع كتبارطاجي ودير اي حاجة، وتحياتي. سي محمد بيكالتي بيكالتي، ها هو حكيمي برجل وحده، يا سلام ثم يا سلام، وخدا احسن لاعب في افريقيا. Coco, ça va؟ Ça va, Comment ça va. vas-tu؟ هذه شغل العدالة الالهيه. لماذا لم تسارع الكاف باش دير بيانات حول هذه المهزله؟ مشكله. انا هنا نطرح التساؤل. لانها مختطفه. مختطفه من طرف فوزي القجع. ولا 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 الكاف كلها مختطفة بزاف اصاحبي، ياك نتوما القوة الضاربة والشواكر وبزاف ديال الامور، علاش ما نقدتوهاش وخطفتوها نتوما؟ ياك نتوما الشواكر، ايوا خطفوها نتوما وخذوها. والله الا بزاف ديال بزاف هاد نلعب في بوطو. الشواكر كي دايرين، شفتوش؟ وجاز التراكتور، جاز الكاميو باش يسقي الملعب. او كيسقي الملعب. يعني ما باليش عليه، وعلاش علاه نحبوا نطيحوا بكرتنا، نحبوا نطيحوا بالبطولة المحترفه. هذه البطولة المحترفين، يعني البطولة الاحترافية، يا سلام سلم وصافي. وقال لك سيدي باللي عندهم التيرانات اللي ناضيين وناضيين ديال بصح، اللي حسن ديال المروك على 1000 درجة. انا ما نقولش الشوهه وانت تقول باللي انا زليجي، بالعكس انا مغربي وكنبغي بلادي. انا كنقول على الواقع، خاصكم تعرفوا واحد الحاجة ان الملعب باقي ما تسلمش للجامعة الملكية المغربية. هذا هو الملعب الواقع. باقي في يد الشركه، وهاد العيوب هذا اللي كتشوفوا مزيانه للمغرب باش الشركة كتصحح الاخطاء ديالها، وهذا الشيء اللي بغينا حنايا، لان الملعب باقي في يد الشركة، وهذا الشيء اللي كتشوفوا. وهادشي اللي كاين، يعني الملعب باقي في الكرانطي، وهادشي باقي كاع ما وصل الافتتاح، يعني هادشي الشتا اللي طاحت وتبارك الله واحد الشتا اللي كبيرة ديال بصح وكنا باغينها وصافي، غيتصلح هادشي وما غيبقاش بالمرة. ولكن حنا ما عندناش المشكل ديال الكاميو. ولا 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 اش داير في الدنيا صاحبي؟ واو، تكون حاط طوموبيل تما والكلب كيبقش لك فيها بحال هكا. واو واو واو. الله يبارك. احتمال كبير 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 غيكون خداها كريدي. انا مع الخوت، عفاكم تعاونوا مع اختي، راه كلشي عندها على خوها. اعاقه ديال تحوال العينين. مسكينة. انتم هاي شوفي، هاي الكاميرا، شوفوا مسكينه. ما كتقدرش حتى تشوف الكاميرا، خاص تعاونوا معاها، بارطاجيو فيديو. مسكينه، شوفوا شوفوا. مسكينه. الله الله الله، بقى صغير. صافي، ما شحال يعطيونا؟ قدو عينيها. ما شحال يعطيونا اسراء؟ هانتي زيدي هذا الفيديو الثاني، زعما جبتي خوك معور. هو الفيديو الثاني بين خوك معوق باش يطلع لينا التفاعل كتير وديال بصح. بالنسبة لهذا الفيديو عيد حكين، ولكن هذا message اوبو. كاينين الناس اللي كيستغلوا الناس اللي فيهم عاطفة بزاف، يعني كيبين لك شي حاجة وهي ما كايناش وانت كتعاطف معاه. سير. ياك الحق وديك كتسناها تضربني ياك. سير سير. كيتسنى. حنا حسابنا غضربك اصاحبي، علاش حنا شفنا هذا الفيديو حسابنا غضربك. بغينا غير نشوفوا ردة الفعل ديالك صافي، ماشي شي حاجة. المهم الله يعاونك. معايا البنات، حنا باش نتعلاو في شعيراتنا حنا. واخيرا وصلت المشيطه ديالي من تيمو باش تزيد تهلا في شعيراتي دابا. البنات واخيرا وصلتني المشطه ديالي من تيمو. فين هو الشعر عندك انت؟ فين هو؟ فين هو الشعر؟ فين هو؟ شدبو. لاعب فقط. لا، لا، تم تجديدها، تم تجديدها. حتى تم تجديدها. تجديدها، كاين ملاعب كاين فوتوشوب. بناوها في علاش كي المغرب. تشوف هكذا خويا سامر ما تقولش تم ترقيعها او تم ترميمها؟ parce que كي تشوف انت هكذا هذا الترقيع. احنا على بالنا حكينا. البرلمان يقول راهم يقولوا احنا بنينا ملاعب بالذكاء، راك بنيتها انت بالغباء الاصطناعي، مش الذكاء الاصطناعي. انت درت ترميم فقط للملاعب باموال القروض. اخويا هاد الناس وراه عندهم شي الوجوه وبزاف ديال بزاف. انا بالله داك الشخص اللي كيشوف فاهم الحياة، فاهمهم باللي مكلخين ولا تا هو غيهضر. المهم حنا كاع ما نخليوه تا يهضر، ولكن كيبان لي من الشوفات كيقول هادو واش كيخربقوا علينا هنايا، طاح وما طاحش وباقي كيلعب. ومع المرابط وراه اي حاجة ممكنة. اول مرة أول منذ مرة. استقلالنا رئيس الجزائر ولا كيتصايب طيب الزيت نتاعي. ما شاء الله. ايوا خصك تعرضوا علينا نجيو حتى حنا ندوقوا السفنج تاعكم كي داير ومع الزيت ديالكم. يا سلام ثم يا سلام، غيكون شي حاجة ناضيه وناضيه ديال بصح. اللبه وحزق الكلبة والساكته ومسكوته وفرليتيم وجرانا هادشي مطلق عليك بصح بالدندان ومداني ضربوا في كاياس ومعكاس الظلم سيدي بعباس صلبي تسليم ساحرة لك طويلة تحت سكويله، ساحرة قصيرة تحت الحصيرة. وهاد اللقطة خاصها تبان اصاحبي. كيفاش الرئيس ديالكم كيدير شعوذه ولا شنو؟ عليه نتوما مشعودين. بالنسبة للقضية ديال الفولار علاش حيدتوا اللي الحجاب؟ كلشي ولا كيهضر ليا عليها دابا. شوفوا الله يعطيكم الستر، انا واش هذه هي اللي في الصورة؟ هي الفولار بسبب OK، وكنتمنى الله يهديني الله يهديك، ويهدينا الله يهديك ويهدي كاملين الجميع. نهار نتهدى ونقتنع. واخا صراحة هو راه خاصنا نديروه زعما باش ما نكونش انا ما تنافقش، باش نكون صريحه لا مع نفسي لا مع كلشي. غير هو انا بغيت نديرو هاد المرة انا، فهمتوني، نديرو انا، نكون انا شايفه راسي بالفولار باش حتى شي حاجة ما تجي تزعزع. دابا واحد القضية، واش هذيك البنت هي اللي كاينه في الزيف؟ يعني هذيك على ما اظن كان كيطلعوا لي الفيديوهات ديالها شحال هادي، وتبارك الله زوينة وكيجي مع الزيف زوين. ما عرفتش كيفاش تسيفت السيدة، اقسم بالله ما جات معاك شعر. يعني الا كنت انت هذاك، يعني انا كنقارن هذيك السيدة بك انتيا، والله تحسن منك على 1000 درجه. ما فهمتش انا اللي بنادم كيكون زوين اصاحبي كيخسر راسو. والله العجب تم العجب. المهم حياتك ديرها في راسك اللي بغيتي، ولكن انا وجهة النظر ديالي هذيك كنتي كتباني زوينة ما شاء الله عليك، ولكن دابا الصراحة بانتي ليا خايبوها. اخوان تحياتي لكم، تلاقاو في فيديو جاي ومع السلامة وتهلاو في راسكم. اللي باقي حتى لدابا اش كتسنى؟ دير abonner ودير بزاف ديال الامور. نتمناو هذا الفيديو بعدا كيوصل شي 1000 مشاهده ولا 2000 ولا 3000. المهم هذا اليوتيوب ما عرفناه مالو معنا.